السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو جيستيون دومبلويي بي اش بي و بي دي اوف. وحنا راحنا مازالين هنايا في الفونكسيون اللي في الموديل، فغادي نهز هنا واحد الفونكسيون اللي كنريكوبيري بها، غادي نهز الدالة هادي، فغادي نزيدو واحد الفونكسيون. دابا غادي نزيدو الفونكسيون ديال اللوجين، واللوجين غادي نديروه بالاخر فقط. غادي اول حاجه غنريكوبيروها اليوزر نيم، اما المود باس فغادي نديرو المقارنه ما بين لي مود باس في الكونترولر. فهنا غيجيني اليوزر نيم في هاد الداتا هادي، من بعد غنقلب، غادي نقول بلاص باش ما نديروش الاخطاء السابقه select all from users where هنايا غندير يوزر نيم، غنبدل هذا غنسميه يوزر نيم، وهاد هذا يوزر نيم. في يوزر نيم select all from user name، فغادي from users where صافي where دابا درنا ماجيسكول هنايا يوزر نيم. فاليوزر نيم هو اللي يجينا نقلبو على اليوتيليزاتور اللي عنده نفس اليوزر نيم، مثلا الصمادي ولا كريم ولا هادي، فغادي نقلبو عليه وغادي نريتورنيوه. من بعد في الاخر هنا في اليوزرز فغادي نزيد هنايا فين غنزيد الفونكسيون اللي هي public function غنسميها اوت. هاد البابليك فانكشن هادي هي اللي غادي ندير بها الكونيكسيون. فتقريبا نفس، نشوف هنايا الامبلويي فنفس داكشي اللي درنا من قبل. فعندي هنايا نشوف تقريبا نفس هادشي اللي كاين هنا. نحيد هذا وغادي نجي غنزيد هنايا. فدابا غادي نتيستي واش عندي السابميت. ملي كليكي على اليوتيليزاتور على كونيكسيون فغتكون عندها السميه ديال السابميت. غادي نريكوبيري اليوزر نيم من البوست اللي هو يوزر نيم. فهنايا كنريكوبيري اليوزر نيم كيف قلنا، وغادي نصيفطوه لهاد الفونكسيون ديال لوجين اللي غادي تقلب لنا باليوزر نيم. فغادي نقول يوزر هكذا يوزر، هنايا لوجين غنعطيها الداتا. فهي ملي غادي تلقى داك اليوتيليزاتور غادي ترجعو في داك الريزالت. دابا غادي نتيستي، غنقول الا كانت الريزالت اللي رجعت لي الا كان اليوزر نيم ديالها كيساوي هاد البوست، يعني اليوزر نيم اللي جاني من الفورم. وايضا فكاين عاوتاني واحد الفونكسيون اللي سميتها باسورد. ها هي هنايا باسورد فيريفاي اللي كتاخد المود باس، فهو البوست ديال المود باس، يعني كتاخد المود باس اللي جاني من الفورم وكتاخد الهاش. فشنو هي الهاش؟ هي هذا اللي عندي هنا، هاد المود باس اللي كريبتي هذا هو الهاش. كتاخد الهاش وكتقارن بيناتهم. حنا الهاش عندنا في الريزالت باسورد، يعني هو اللي رجع لنا، اللي ريكوبيرينا من هنايا. ملي كنريكوبيريو اليوتيليزاتور باليوزر نيم ديالو فراه كيرجع لنا كلشي، اليوزر نيم والفول نيم والباسورد. قلنا كنفيريفي واش كيساوي اليوزر نيم كيساوي داكشي اللي رجعنا من لاباز دو دوني، وايضا المود باس واش كيساوي المود باس. كنخدم بهاد الباسورد فيريفاي هي اللي كتيستي. فإلا كان كيتساواو، إلا كان كيساوي الآخر غادي نجي نحيد هاد إف هادي حيت ما عندي ما ندير بها. فدابا غادي نجيو لهنا عاد غادي نديرو لا كونيكسيون. غادي نقول غادي نزيد السيسيون. شنو قبل غنقول السيسيون السيسيون لوجد اللي هي اللي كنا كنتيستيو بها قبيله واش كاينه، غنعطيها ترو. خلي هادشي هنا وغادي نجي غادي نزيد عاود السيسيون رقم 2 فيها اليوزر نيم، حيت غنحتاجو اليوزر نيم باش نافيشيوه ليوتيليزاتور اللي غيكون مكونيكتي. غنقول هو الريزالت يوزر نيم، هكذا هو الريزالت يوزر نيم. هنا عندي من بعد اسيدي غادي ندير غير بلا ما ندير لا سيسيون لا والو، نديرو دايريكت للهوم، يعني راه مكونيكتي. ما كان هادشي منو والو، فغادي نجي لهنا غادي ندير
هاد السيسيون هادي، غادي نجي غادي نافيشي ميساج في السيسيون. صافي شي ميساج في السيسيون بان المود باس ولا الايميل ايت انكوريكت. غنجي نقول هنا ايميل ماشي ايميل او مود باس، وانما بسودو و مود باس ايت انكوريكت. هكذا هنايا غادي نعطيو ايرور هكذا، وغادي نديرو لا ريديريكسيون فيغ لاباج اللي هي لوجين، غادي نردوه للوجين. فهذا هو يعني هي الكونيكسيون ديالنا. فدابا شنو بقالي غير كيف درت هنا في الريجستر، غادي نجي للوجين كيف درنا تما، غنديرو هنايا نديرو هنا التيست، غنصيفطو الاوت. فالفونكسيون اللي عندي في الكونترولر هي اوت. فغادي نرجع للوجين، ولا هنا نسميوهاش create user، نسميوها login user. نديرو هنايا login user، وغنشوف هنا فهاد الاكسيون راه عندي فيها غلط، نحيدها باش منطيحوش في نفس الايرور اللي طحنا فيها قبل. فإلا دابا درنا اكتواليزي، وإلا جينا درنا مثلا، فأنا دخلت قبيله لك حليمة الصمدي، نشوف البسودو شنو هو، حليمة 1 2 3، حليمة 1 2 3. فغنشوف ندير المود باس غلط، غندير حليمة وغندير كونيكسيون. فالميساج هنا مازال ما تافيشناش الميساج ديالو. فين درنا داكشي؟ درنا هنايا قلنا 607 ايرور بسودو مود باس انكوريكت ريتورن تو لوجين، فما عطاناش الميساج. المهم غادي نعاودو نديرو التيست نشوفو بعدا غير واش نتكونيكتا ولا لا. 1 2 3، وهنايا غندير المود باس اللي كنت درت، وغندير كونيكسيون. فعندي الايرور، يعني داكشي ما خدامش، شي حاجه ماشي هي هاديك هنايا. ودائما يعني باش نعرفو المشكل فين كاين، فغادي نجيو لهنا وغادي نديرو داي برانت. فانا كنوريك كيفاش تحل ليزيرور ديالك. برانت داتا باش نعرفو واش الداتا كتوصل ولا ما كتوصلش. فما كاين حتى لعبه ما كاينه هنايا. عرفتي علاش ما كاين حتى حاجه بعدا؟ انا عرفت منين كاين المشكل. لا ما نضيعو الحجره هنايا، حيت هنايا فين هنايا راني ما عطيتش النيم اللي هو السبميت، حيت راني مطيسط هنايا. الى كليكا ليوتيليزاتور على كونيكسيون عاد غادي تمشي الفورم. فاصلا الفورم ما كتمشيش كاع، يعني لا ما نضيعو الحجره ونقلبو على ليرور فين كاينه. إلا درنا حليمة 1 2 3 ودرنا شي مود باس كيما كان، درنا كونيكسيون، فقالك unexpected في اللاين 11 يوزر كنترولر لاين 11. شي فيرغول نسيتها فشي قلت هنايا لاين 11. فين كاين هاد 11؟ ها هي هنايا. انا خدمتها بحال اللي راني خدام في شي اراي. فحيدنا هاد اللاين 11، اكتواليزي، صيفط، فقالك بسودو او مود باس انكوريكت. دابا درنا حليمة 1 2 3، وغادي ندير المود باس الحقيقي كونيكسيون. فمازال عندي المود باس ماشي هو هداك، زعما معقلتش واش هو ولا ماشي هو. مشكل هدا عرفتي، والله الا كنسى بزاف. فغادي نعاود ندير لانسكريبسيون شي واحد اخر، ولا راه عندي واحد راني عاقلو على المود باس ديالو، هو هذا عماد التازي. عماد التازي فين بقيت عاقل؟ والله ما عقلت بالله. مشكل عرفتي كنسى بزاف. نعاود ندير واحد اخر وصافي. الصمادي نديرو حتى المود باس الصمادي باش ما ننساش. كلشي الصمادي كاع، الصمادي. فوالو يعني كاين شي مشكل هنايا. شوف فين وصلنا، 9 مازال الحال. شي حاجه ماشي هي هذيك هنايا. لوجين يوزر نيم غادي نديرو، ربما ما كنريكيبيروش اليوزر نيم، غنديرو برينت ار، غنعطيها داتا. غنشوفو واش كنريكيبيريو اليوزر نيم ولا ما كنريكيبيروش. اكتواليزي الصمادي
الصمدي. فالنيم هو الصمدي، يعني كنريكيبيريو اليوزر نيم. يعني مادام كنريكيبيريو اليوزر نيم راه كنصيفطوه لهنا اللوجين. هنايا اف كنصيفطوه اللوجين اللي هي هادي، ولكنني ما كنريتورنيش ليتيليزاتور يا صديقي. هادشي علاش ما كنريتورنيش ليتيليزاتور. غادي ندير اليوزر ايكالا stmt. فنسيت ما ريتورنيش ليتيليزاتور فاتش. غنديروه سو فورم ديال PDO فاتش. خصني دابا نكتب غير بلاتي هي باش منغلطش. اوبجي هكذا. وغادي نعاود ندير ريتورن يوزر. خصني بعدا نريتورني ليتيليزاتور اللي هو اللي غادي يكون في هاد الريزالت باش غادي نتيستيو. فدابا الا درنا اكتواليزي وعاودنا صيفطنا فهو صيفطني الهوم. دابا راني مكونيكتي. الا بغيتي تاكد واش مكونيكتي ولا ما مكونيكتيش، فين هي الهوم؟ هي هادي. غادي نجيو للهوم، غادي نزيدو واحد الايكون باننا راه حنا مكونيكتين. فغادي نشوف داك الايكون اللي غنزيدو هي الايكون هوم. غادي نزيدوها غير هنايا عندي حدا الهوم. غادي نجي لهنا غادي نزيد هادي. هنايا مازال غادي نزيدو واحد لو ليان ديال اللوجوز باش نتيكونيكتاو. غنعطيوها في التايتل ديكونيكسيون. هنايا غادي نعطي يوزر كيف قلتلك، يعني ديجا راه السيسيون عندنا فيها اليوزر نيم. فغادي نافيشيوه هنايا ايكو سيسيون، وغادي نريكوبيري اليوزر نيم. داك اليوزر نيم هو اللي درناه هنا فاش تكونيكتانا. هاد السيسيون اللي عطانا اليوزر نيم. فإلا درنا دابا اكتواليزي فها هو الصمدي، غير هو مبغيتش انا يكون داك البادج. معرفتش شنو هو داك البادج. هنايا مبغيناش تكون هاد بتا ان سيكندري، فما تكون لا سيكندري لا والو. غنديرو غير لينك. وهنايا هاد الكلاس هادي يوزر ونعطيوها واحد المارجين رايت ديال 2 باش متبقاش لاصقة في السمية. اكتواليزي فمعرفتش باش فمعرفتش علاش داك بتا ان لينك. شنو دابا شنو هو المشكل عندنا في داك الايكونز؟ نقدروا نكحازو هذا غير واحد شويه لهنا. درنا اكتواليزي دابا مزيان. فاش نكليكي عليه غادي نتيكونيكتا. فهنا كنبقى دائما مكونيكتي. دابا ممكن انني ندير اي حاجه بغيت. ممكن انني نرجع للهوم فبقات لي لا ديكونيكسيون. نشوف واش نزيدوها دابا ولا نخليوها حتى الجزء الجاي ونزيدوها. فغادي نوقف هنا ونتلاقاو في الجزء القادم فين غنديرو الديكونيكسيون.